السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتكم أدرار الفيزيك. في هذا الفيديو غادي نتعرفوا على الدرس الثالث لمادة الفيزياء للجدع المشترك العلمي المسلك الدولي اللي هو لو موفمون، الحركة. دونك بداية بالنسبة لهذا الدرس غادي نقسموه لجزئين. هذا الجزء الأول. الجزء الثاني بالإضافة لسلاسل ديال التمارين غنخلي لكم الرابط ديالها في أسفل ديال الفيديو، غتلقاوها في صندوق ديال الوصف وأيضا في التعليق الأول. إذا لنبدأ على بركة الله مع الفقرة الأولى اللي هي لا غولاتيفيتي دي موفمون. غولاتيفيتي كتعني نسبية الحركة، الموفمون الحركة. دونك غنبداو أولا بلو ريفيرونسيل اللي هو المرجع أو الجسم المرجعي. إذا غنشوفو شنو معنى ديال لو ريفيرونسيل كإشارة فقط بالنسبة لهاد الفقرة ديجا شفناها في السنة الثالثة إعدادي. دونك باش نتعرفو على لو ريفيرونسيل غنبداو بلاكتيفيتي. دونك أحمد هو اللي رمزنا ليه هنا بالحرف immobile sur le quai يعني واقف على رصيف أو لا يتحرك على رصيف. دونك في ses adieux à son ami بدر بي assis dans le bus qui commence à rouler. إذا يلقي التحية على صديقه بدر هو اللي رمزنا ليه هنا بالحرف بي، وبدر فهو جالس في مقعده داخل الحافلة، وهذه الحافلة فهي تتحرك يعني بدات كتحرك. Simultanément le contrôleur C s'approche de بدر. إذا المراقب سي لو كونترولور يعني المراقب كيقترب من بدر بوغ فيغيفي سون تيكي يعني باش يراقب ديك الورقه ديالو، الورقه ديال الاداء. الوغ كومبليتيو طابلو سويفون باغ اون موفمون او اوروب. يعني مطلوب لنا هنا في هذا الجدول هذا نحددو واش اون موفمون يعني في حركه او بيان اوروبو يعني في حاله سكون. دونك عندنا هنا السنه الماضيه اولا كتبكي فقط. في السنة الثالثة إعدادي شفنا بأنه باش يمكن لينا نحددو الحركة أولا السكون ديال واحد الجسم قلنا خصنا أولا نختارو واحد الجسم آخر. يعني مثلا بغيتي تعرف راسك انت دابا واش في حركة ولا في حالة سكون، أول حاجة خصك تختار واحد الجسم آخر اللي غدير معاه مقارنة. مثلا غتختار داك البيسي اللي قدامك أولا مثلا التلفازة إلى غير ذلك. ألوغ إلا كنتي كتغير المكان ديالك بالنسبة لداك البيسي يعني كتغير البلاصة ديالك أولا كتغير المسافة بيناتكم يعني في حالة حركة. ما كنتيش كتغير المكان ديالك يعني جالس بلاصتك بالنسبه لذاك الحاسوب اولا حتى هو واقف يعني المسافه بيناتكم ما كتغيرش كنقولوا راه في حاله سكون. دونك هنا بغينا نحددوا الحاله ديال الحركه والسكون ديال بدر. لهذا الغرض دونك غنقارنوا بدر بارابور دونك بدر بارابور احمد. اذا بدر بالنسبه لاحمد دابا بدر فهو كيتواجد في الداخل ديال الحافله والحافله كتحرك يعني ان لا ديستونس بيناتهم كتغير اولا بتعبير اخر بدر il change de position كيغير المكان ديالو. دونك غادي نكتبو اون موفمون. ثم بدر بالنسبه للبوس بدر جالس في الداخل ديال الحافله ما كيغيرش المكان ديالو، المسافه بينه وبين الحافله ما كتبدلش اذا اوروبو. ثم بدر بالنسبه للكونترولور، لو كونترولور هنا فهو اون موفمون في الداخل ديال البوس كيتحرك. في البدايه كان هنا حدا السائق شويه غيولي في هذا المكان شويه هنا ثم هنا حتى يقرب لبدر، يعني ان لا ديستونس ما بين بدر والكونترولور كتبدل وبالتالي اون موفمون. هنا كإشارة فقط راه أي واحد فيهم تحرك راه كتبقى أون موفمون، سواء تحرك بدر أو لا لو كونترولور راه أون موفمون، ما تحركوش بجوج أو غوبو. ألوغ دابا نشوفو لو كونترولور بارابور أحمد. إذا لو كونترولور هذا المراقب بالنسبة لأحمد نفس الشيء. لو كونترولور كيتواجد في الداخل ديال الحافلة هو أصلا كيتحرك كيغير المكان ديالو والحافلة حتى هي كتحرك إذا أون موفمون. علاش؟ حيت لا ديستونس بيناتهم كتبدل. ثم لو كونترولور بالنسبة للبوس، إذا لو كونترولور بالنسبة للبوس قلنا بأنه كيتحرك في الداخل ديال الحافلة يعني il change de position كيغير المكان. في البداية كان حدا السائق شوية غيولي هنا شوية غيولي هنا ثم يقرب للبدر يعني كيغير المكان ديالو وبالتالي اون موفمون. ثم لو كونترولور بارابور لو كونترولور ما يمكنش هذه ما يمكنش نحددوها عليها خليناها هنا خاوية. علاش؟ لأننا قلنا باش نحددو لو موفمون ولا لو غوبو بالنسبة لواحد الجسم خصنا نختارو جسم آخر. إذا ما يمكنش نقارنو لو كونترولور مع لو كونترولور، خصنا نقارنو لو كونترولور مع جسم آخر. إذا هذا الاستنتاج الأول اللي كنستخرجوه من خلال هذا الجدول اللي هو باش يمكن لينا نحددو الحركة ولا السكون ديال واحد الجسم خصنا أولا نختارو جسم آخر. هذاك الجسم الآخر اللي كنختارو هو اللي كنسميو لو ريفيرونسيل يعني المرجع أولا الجسم مرجعي. هذه الملاحظة الأولى. الملاحظة الثانية لاحظوا معايا بالنسبة للبدر فهو اون موفمون وفي نفس الوقت اوروبو. اون موفمون بارابور أحمد ثم اوروبو بارابور او بوس، بمعنى أن لو موفمون و لوروبو سو سون دو نوسيون غولاتيف، هما مفهومان نسبيان، يعني أن الجسم ممكن يكون في حركة
وفي نفس الوقت في حالة سكون. كاين مثال آخر، مثلا إلا خدينا الشجرة اللي كتكون في الجانب ديال الطريق، إلا كنتي واقف حداها كتبان ليك أوغوبو، المسافة بيناتكم ما كتبدلش، ولكن إلا كنتي في الداخل ديال واحد السيارة ودزتي قدام غتبان ليك في حالة حركة، يعني أن ديك الشجرة راه اون موفمون وفي نفس الوقت او روبو. اون موفمون بالنسبه لك الا كنتي في الداخل ديال السياره، او روبو بالنسبه لك الا كنتي واقف حداها، يعني ان هاد الموفمون والروبو راه كيتغيروا حسب الجسم المرجعي، لذلك كنقولوا بانهم ils sont relatifs. Alors conclusion, donc le mouvement d'un système doit être décrit par rapport à un objet de référence appelé référentiel. يعني باش يمكن لينا نحددوا الحركه ديال واحد الجسم خصنا نختاروا جسم اخر كيتسمى لو ريفيرونسيل. لو ريفيرونسيل يعني الجسم المرجعي او لا المرجع. ثم عفوا l'état de mouvement ou de repos d'un corps dépend des référentiels choisis. يعني الحالة ديال الحركة أو السكون فهي تتعلق بالجسم المرجعي الذي تم اختياره. On dit que le mouvement des systèmes est relatif au référentiel choisi. relatif يعني نسبي بالنسبة للجسم المرجعي اللي اختاريناه. يعني أن الجسم ممكن يكون في حركة بالنسبة لواحد الجسم وفي سكون بالنسبة لجسم آخر. هذا هو المعنى ديال relatif، يعني كيتغير بالنسبة للمرجع. ثم اخيرا غنشوف لا ديفينيسيون ديال لو ريفيرونسيل يعني ديال المرجع. دونك اي لوبجي بارابور اوكيل اون ايتودي لو موفمون دان سيستيم. اذا لو ريفيرونسيل يعني المرجع هو الجسم اللي بالنسبه ليه كنحددوا الحركه ديال واحد الجسم اخر. اذا هذا هو المعنى ديال لو ريفيرونسيل، يعني هو داك الجسم اللي كنختاروا باش نعرفوا واش واحد الشيء في حركه ولا في حاله سكون. الوغ عندنا واحد لا غومارك بالنسبه لو ريفيرونسيل، خصكم تعرفوا بانهم كاينين بزاف ديال الريفيرونسيل. من بينهم كاين لو ريفيرونسيل تيغستر بالعربيه كيتسمى المرجع الارضي. الوغ شنو كنقصدو بلو ريفيرونسيل تيغستر؟ son centre est un point fixe immobile par rapport à la surface de la Terre. Il est adapté à l'étude de tous les mouvements sur la Terre. إذا le référentiel terrestre يعني المرجع الأرضي son centre est un point fixe. المركز ديالو هو واحد النقطة اللي هي ثابتة لا تتحرك بالنسبة لسطح الأرض. مثلا غناخدو على سبيل المثال واحد الشجرة أولا مثلا واحد العمارة واحد المنزل. الو هاد المنزل أولا هاد الشجرة فهما ils sont immobiles par rapport à la surface de la Terre. هما ما كيتحركوش بالنسبة لسطح الأرض. هاد الشجرة هادي أولا هاد المنزل هذا ممكن نستعملوه باش ندرسو الحركة ديال جميع الأجسام اللي على سطح الأرض. ممكن مثلا ندرسو الحركة ديال واحد السيارة دازت قدام ديك الشجرة أولا واحد الدراجة أولا واحد الشخص إلى غير ذلك. إذا ممكن ندرسو به جميع الحركات ديال الأجسام اللي كاينين على السطح ديال الأرض. إذا هذا لو ريفيرونسيل تيغستر. ثم كاين كذلك لو ريفيرونسيل جيوسنتريك بالعربية كيتسمى المرجع المركزي الأرضي. المرجع المركزي الأرضي. Alors شنو كنقصدو به؟ Il a pour le centre de gravité de la Terre et ses axes sont définis par rapport à trois étoiles lointaines supposées fixes. هو اللي كتشوفوه هنا في الصورة. دونك المركز ديالو هو لو سونتر دو غرافيتي دو لا تير. هذا لو ريفيرونسيل جيوسنتريك هذا اللي بالزرق المركز ديالو هو جي لو سونتر دو غرافيتي دو لا تير. ثم سيزاكس يعني المحاور ديالو بثلاثة. donc sont définis par rapport à trois étoiles lointaines يعني موجهة لثلاثة ديال النجوم بعيدة. كل محور هنا كل اكس موجه لواحد النجم اللي هو بعيد. هاد النجوم هادي غنفترضوا بانها ثابته ما كتحركش. هاد لو ريفيرونسيل جيوسنتريك شنو هو الهدف منه اولا علاش كيصلح؟ il est adapté à l'étude des mouvements de la lune autour de la terre. يعني كنستعملوه باش ندرسوا الحركه ديال القمر بالنسبه للارض ainsi que celui des satellites artificiels. وكنستعملوه كذلك باش ندرسوا الحركه ديال الاقمار الصناعيه بالنسبه للارض. اذا هذا هو الهدف منه. وكاين كذلك واحد لو ريفيرونسيل اخر اللي كيتسمى ريفيرونسيل هيلوسنتريك يعني بالعربيه المرجع المركزي الشمسي. يلا لاحظتوا هنا في المنتصف كاينه الشمس وكذلك هاد لي زاكس موجهات ثلاثه ديال النجوم. هادو سو سون دي زيتوال نجوم اللي هي بعيده وغنعتبروها فيكس. شنو هو الهدف من هاد لو ريفيرونسيل هيلوسنتريك؟ دونك كنستعملوه بور ليتيد دي موفمون دي بلانيت اوتور دي سولي. يعني بغينا ندرسوا الحركه ديال الارض كنستعملوا هاد المرجع هذا اللي المركز ديالو هو الشمس. اولا مثلا بغينا ندرسوا الحركه ديال المريخ كنديروا نفس الشيء الى غير ذلك. اذا هادو لي ريفيرونسيل اللي هما كاينين. الوغ دابا نمشيو للفقره المواليه اللي هي لو روبير ديسباس. غنشوفوا شنو مقصود به.
Donc, pour repérer la position d'un point M des mobiles dans le référentiel choisi, on utilise un repère d'espace. يعني باش ندرسو أو عفوا باش نحددو الموضع ديال واحد النقطة M من واحد الجسم اللي هو كيتحرك بالنسبة لواحد المرجع. في هاد الحالة شنو كنديرو؟ كيخصنا نختار واحد الغوبير ديسباس، يعني باش نحددو الموضع ديال ديك النقطة بالضبط فين كاينة خصنا نختارو واحد الغوبير ديسباس. غوبير ديسباس يعني معلم الفضاء، بالعربية كيتسمى معلم الفضاء. الوغ غناخدو أمثلة باش نوضحو. مثلا سي لو موفمون اي ريكتيلين، إلا افترضنا بأن حركة مستقيمية، موفمون ريكتيلين يعني حركة مستقيمية، حركة مستقيمية. باغ اكزومبل لو موفمون دان تران كيما كتشوفو هنا، هاد لو موفمون دان تران هادي الحركة ديالو فهي ريكتيلين مستقيمية. الوغ في هاد الحالة شنو كنديرو؟ باش كنختارو هاد لو غوبير ديسباس، دونك اون شوازي ان غوبير دان سول اكس او اي. في هاد الحالة هادي ملي كتكون عندنا الموفمون ريكتيلين كنختارو واحد المعلم اللي كيكون عنده واحد المحور، واحد الاكس دوريجين او يعني المركز ديالو او، اي دو فيكتور يونيتير اي موجه بواحد المتجهة اي. لو فيكتور بوزيسيون سيكري الوغ. دونك اولا في هاد الحالة هادي كنختارو المعلم على هاد الشكل، كنختارو واحد لو بوان اللي هي غنعتبرو لوريجين وغنسميوها او، ثم كنمدو ديك المتجهة اي. اذا هنا كيكون عندنا ان سول اكس، كيكون عندنا غير واحد المحور فقط. الوغ في هاد الحالة بالنسبة لو فيكتور بوزيسيون سيكري الوغ يعني الا بغينا نحددو هاد او ام كنكتبو او ام بطبيعة الحال فيكتور كتساوي اكس فوا اي، ثم بالنسبة لو موديل ديالها يعني القيمة كنديرو او ام تساوي اكس. مثلا الا افترضنا هنا ام كاينة في 3 على سبيل المثال، من الفروض غادي نكتبو هنا او ام فيكتور دونك كتساوي 3 فوا اي، دونك هادي فيكتور. ولكن الا بغينا نعرفو القيمة غير العدد كنحيدو داك الفيكتور وكنكتبو او ام كتساوي 3 متر مثلا و 3 سنتيمتر الى غير ذلك. اذا هذا بالنسبة لو غوبير ديسباس في الحالة ديال لو موفمون اي ريكتيلين، في الحالة ديال الحركة المستقيمية. كيشارة فقط كاينين 3 ديال الحالات. كاين لو موفمون بلون يعني حركة مستوية. الحركة مستوية فحال مثلا الا خدينا الحركة ديال واحد النملة، هاد النملة هادي ما كتمشيش غير مستقيمية، ما كتمشيش غير للقدام، ممكن نمشي للأمام ممكن نمشي لليمين أولا اليسار، إذا هادي كنسميوها موفمون بلون. وكاينة كذلك لو موفمون سباسيال يعني الحركة الفضائية. الفضائية فحال مثلا واحد النحلة، مثلا نحلة إلا خدينا على سبيل المثال ديك النحلة راه كتمشي للأمام كترجع للخلف كتمشي لليمين أولا اليسار وكتطلع للأعلى وكتنزل للأسفل، يعني كيتزاد للأعلى والأسفل، دونك هادي كتسمى موفمون سباسيال. الوغ بالنسبة لو موفمون بلون كيكونوا دو زاكس، كتكون او اكس ثم او ايكغيك، ثم بالنسبة لو موفمون سباسيال كيكونوا 3 ديال لي زاكس، كيكون او اكس او ايكغيك او زد. الوغ أنا هنا في هاد الدرس غنقتصر لكم غير على واحد. علاش؟ لان في التتمه ديال هذا الدرس كامل وفي هذا المستوى ديالكم غنقتصروا فقط على لو موفمون ريكتيلين في هذا الدرس هذا، اذا غنقتصروا غير بهذه الحاله هذه. الوغ بعد ما تعرفنا على لو روبير ديسباس، الوغ دابا نشوفوا الفقره المواليه اللي هي روبير دو طون يعني معلم ديال الزمن. الوغ au cours de son mouvement, le mobile occupe des différentes positions et ses coordonnées varient en fonction du temps. يعني خلال الحركة ديال واحد المتحرك، هذا المتحرك هذا كيحتل أماكن مختلفة، وفي كل مكان كيتواجد فيه راه كيتبدل، يعني حتى اللحظة كتغير، حتى المدة الزمنية كتغير، يعني ما حدو كيغير في الأماكن المدة الزمنية أيضا كتغير. مثلا إلا خدينا داك لو تران ديال قبيلة، نفترضوا مثلا أنه خرج من طنجة في اتجاه ديال الدار البيضاء، هاد لو تران هذا راه كيغير المكان ديالو، كيغير لا بوزيسيون. في واحد اللحظة غيكون مثلا في واحد اللحظة غيكون في أصيلة، ثم من بعد في القنيطرة، ثم الرباط، ثم كذا إلى غير ذلك. ماشي غير المكان اللي غيتبدل، مثلا إلا خرج مع 10 من طنجة، مثلا مع 10 وربع يقدر يكون في أصيلة، ثم مثلا مع 11 غيكون في القنيطرة، 11 ونص في الرباط إلى غير ذلك. يعني راه كيتبدل المكان وكتبدل أيضا المدة الزمنية، وبالتالي كنضطروا أننا نختاروا كذلك واحد الغوبير دو طون اللي كيعاوننا باش نحددوا في اشمن لحظة كيتواجد داك المتحرك في واحد المكان معين. دونك pour déterminer la position des mobiles à un instant donné، يعني باش يمكن لينا نحددوا الموضع ديال واحد المتحرك خلال واحد اللحظة معينة اللي تعطات لينا. دونك on doit choisir une origine de temps، يعني كخصنا نختار واحد الأصل ديال الوقت qui correspond à la position des mobiles à l'instant t égale 0.
اللي كتناسب الموضع ديال داك المتحرك عند اللحظة t تساوي صفر. هاد اللحظة t تساوي صفر حنا كنختاروها عشوائيا، مثلا كنفترضوا بأن اللحظة اللي كان فيها القطار هنا في طنجة غنعتبروها هي أصل ديال الزمن وغنعتبروها t كتساوي زيرو، يعني وابتداء من ديك اللحظة اللي غيخرج من طنجة غنبداو نحسبوا الوقت. دونك سي سكون ابيل روبير دو طون، هذا اللي كنسميوه المعلم ديال الزمن. وهاد الروبير دو طون غتفهموه اكثر في لي زيكزارسيس اللي غيجيو من بعد. هو روبير دو اسباس ملي غيجي التمارين التطبيقيه من بعد غادي تفهموا اكثر شنو كنقصدوا به. دونك الفقره المواليه هي لا تراجيكتوار. لا تراجيكتوار كنقصدوا به المسار، اذا هذا بالعربيه كيعني المسار. روبير دو طون كيعني معلم الزمن، معلم الزمن. دونك بالنسبه للتراجيكتوار كذلك تعرفنا عليه في السنه الثالثه اعدادي. Donc la trajectoire d'un point est l'ensemble des positions successives occupées par ce point au cours du mouvement. Donc المسار ديال واحد النقطة أو ديال واحد المتحرك هو مجموعة الأماكن المتتالية التي يحتلها هذا المتحرك. مثلا أنت ملي كتكون غادي في البحر يعني في الرملة كتخلي الآثار، يعني باش نعرفوا المسار ديالك كنجمعوا ما بين دوك الآثار اللي دزتي، كنجمعوا دوك الآثار يعني بالتتابع. هادوك الآثار هادوك كيعطيونا لا تراجيكتوار. إذا سي لونسومبل دي بوزيسيون سيكسيسيف اوكيبي بار سو بوين. هنا بالنسبه للتراجيكتوار كاينين بزاف ديال الانواع. دونك لا تراجيكتوار دان سيستيم اون ترانسلاسيون بوتيتر، يعني المسار ديال واحد النظام ولا ديال واحد الجسم في حركه ازاحه ممكن يكون ريكتيلين، ريكتيلين بمعنى مستقيمي بحال هذا اللي كتشوفوه هنا في الصوره، يعني بحال مثلا واحد الدراجه في واحد المقطع مستقيمي ولا واحد السياره الى غير ذلك. ممكن يكون كيرفيلين كما كتشوفوا هنا في الصوره، كيرفيلين بمعنى منحني. باغ اكزومبل لا تراجيكتوار دان بالون، يعني ملي كترمي واحد الكره ديال التنس مثلا ديال مثلا الكره ديال الباسكيت او الكره ديال التنس ايضا اذا رميتيها كيكون تراجيكتوار كيرفيلين. ثم كذلك سيركولير، سيركولير كنقصدوا به دائري. دائري فحال كما كتشوفوا هنا مثلا تراجيكتوار سيركولير دو لا ناسيل دون غران رو، يعني المسار ديال واحد العجله ديال واحد العرب عفوا من مدورات الالعاب، هذا كيتسمى تراجيكتوار سيركولير. الوغ قبيله قلنا بان لو موفمون اي غولاتيف، يعني الحركه نسبيه. الوغ دابا بغينا نشوفوا لا تراجيكتوار واش حتى هو غولاتيف ولا لا. شنو كنقصدوا بغولاتيف؟ قلنا انه كيتغير بالنسبه لو ريفيرونسيل. مثلا الا خدينا الشجره قلنا بالنسبه لك انت الا كنتي واقف حداها كتبان لك اوروبو، ولكن الا كنتي في الداخل ديال السياره كتبان لك او موفمون، يعني انها غولاتيف يعني كتبدل من شخص الى اخر. الوغ دابا بغينا نشوفوا لا تراجيكتوار واش الشكل ديال لا تراجيكتوار حتى هو كيتبدل بالنسبه لو ريفيرونسيل شوازي او لا. الوغ كتلاحظوا معايا دابا هنا واحد الشخص كيتواجد في الداخل ديال عربه القطار في الداخل ديال التران، ثم خدا واحد الكره ديال التنس ثم رماها فوق الطاوله. الوغ بالنسبه ليك انت دابا اللي كتواجد حداه، دابا حنا انت اللي كتشوف دابا في هذه الحاله هذه راه كتواجد معاه في العربه. الوغ كيبان لك لا تراجيكتوار ديال هذه الكره هذه فهو ريكتيلين مستقيم. نفترضوا دابا بان واحد الشخص كيشوف هاد الكره ديال التنس من الخارج ديال عربه القطار، ها شنو اللي غيبان ليه؟ غيشوف هذا الشكل هذا كيبان ليه بان لا تراجيكتوار كورفيلين منحني. علاش؟ لان القطار كيتحرك، يعني ما كتجي ديك الكره باش كطيح فوق الطبله حتى القطار غيكون تحرك، ثم ما كتجي فين عاد تعاود طلع حتى غيكون تحرك شويه، وبالتالي كيبان تراجيكتوار كورفيلين. اذا بالنسبه لواحد الشخص كيتواجد معاه في العربه كيبان ليه مستقيمي ريكتيلين، ولكن بالنسبه لواحد الشخص كيتواجد في الخارج ديال القطار ديال التران كيبان ليه كورفيلين. الوغ اون دي كو لا تراجيكتوار دان بوين موبيل ديبون دي ريفيرونسيل ديتود، يعني ان المسار ديال واحد النقطه فهو يتعلق بالجسم المرجع الذي يتم اختياره. يعني بالنسبه لك ممكن يبان لك ريكتيلين، ولكن بالنسبه لشخص اخر ممكن يبان ليه كورفيلين. دونك دابا غندوزو لدوزيام بارتي في هذا الدرس اللي هي لا فيتاس، يعني السرعه. الوغ غنبداو بلا فيتاس موين، السرعه المتوسطه. لا فيتاس موين يعني السرعه المتوسطه. كذلك هنا بالنسبه لا فيتاس موين كنا شفناها في السنه الثالثه اعدادي. دونك شنو كنقصدوا بها؟ لا فيتاس موين دان موبيل اي لو كوسيون دو لا ديستانس باركوري دي بار لا ديرو دي باركور. اذا السرعه المتوسطه ديال واحد المتحرك هي خارج قسمه، لو كوسيون يعني خارج قسمه المسافه على المده الزمنيه. كنعبروا عليها بالعلاقه التاليه، في ام كتساوي دي سور دلتا تي، يعني لا ديستانس سور لو طون. الوغ بالنسبه لدي سي لا ديستانس باركوري كتكون بالمتر، لونيتي انترناسيونال هي المتر. دلتا تي لا ديرو دي باركور، يعني المده الزمنيه اللازمه لقطع هذه المسافه كتكون بالسكوند.
ثم بالنسبه للفي ام سي لا فيتاس مويان في فيتاس ام مويان. سون اونيتي انترناسيونال هي المتر في السكوند موان زان، الوحده ديالها العالميه هي المتر في السكوند موان زان. علاش؟ لان دي بالمتر ثم لو طون بالسكوند، اذا في ام غتكون المتر على السكوند يعني المتر في السكوند موان زان. هاد الكتابه هادي راه نفسها المتر على السكوند، نفس الشيء بحال بحال. ولكن لينيتي ازويل يعني الوحده اللي كنستعملو حنا بزاف هي الكيلومتر باغ اور. دونك لينيتي ازويل دو لا فيتاس اي كيلومتر باغ اور. لينيتي ازويل يعني الوحده المتداولة أو المستعملة بكثرة، إذا هي الكيلومتر في الساعة أس ناقص واحد أو الكيلومتر على الساعة، نفس الشيء. دونك هنا خصك تعرف كيفاش تنتقل من كيلومتر باغ أور لمتر باغ سكوند. خصكم تعرفوا بأن واحد كيلومتر باغ أور كتساوي واحد على 3.6 متر في السكوند موان زان. كيفاش درنا توصلنا لهذا التعبير هذا؟ عندنا واحد كيلومتر باغ أور. شنو كتعني؟ كتعني واحد كيلومتر على واحد اور، هذا هو المعنى ديالها. واحد كيلومتر على واحد الساعة يعني واحد كيلومتر على واحد اور. الوغ غنحولو من كيلومتر لمتر، كتعرفو كاملين بأن واحد كيلومتر فيه 1000 متر. ثم كذلك غنحولو من الساعات للثواني، كتعرفو كذلك بأن واحد ساعة فيها 3600 ثانية، 3600 سكوند. واحد ساعة فيها 60 دقيقة، 60 مينوت. ثم مينوت فيها 60 سكوند، يعني 60 في 60. 60 في 60 هي 3600. الوغ إلا اختزلنا، لاحظوا معايا غنختزل بجوج ديال الأصفار، غتولي 10 على 36. غنزيد نختزل بداك الصفر، يعني غتولي 1 على 3.6. إذا 1 على 3.6 ماذا؟ متر على السكوند. هنا منين جبنا هاد العلاقة هادي؟ إذا 1 كيلومتر في الساعة أس ناقص واحد أو 1 كيلومتر على الساعة كيساوي 1 على 3.6 متر في السكوند موان زان. دونك إما غتعقل على هاد العلاقة هادي أو لا غتعقل عليها بالتعبير التالي. حنا في التمارين كنستعملوها على الشكل التالي: من الكيلومتر باغ اور للمتر باغ سكوند كنقسمو على 3.6. العكس من المتر باغ سكوند للكيلومتر باغ اور كنضربو في 3.6. يعني مثلا إلا حسبتي بالسرعة بالكيلومتر باغ اور بالكيلومتر باغ اور بغيتي تحولها لمتر باغ سكوند، شنو كدير؟ كتقسم على 3.6. الوغ العكس كضرب في 3.6. دونك خصك تعقل على التعبير ثم هاد التحويل هذا. الوغ دابا غنديرو التطبيق ديال هاد لا فيتاس موين. دونك اكزرسيس دابليكاسيون: ان تران تي جي في يعني واحد القطار فائق السرعة سو باركور ان ديستونس 450 كيلومتر اون اون ديري دو دلتا تي تيغال 1 اور ثم 1 اور باردون 23 مينوت 20 سكوند. يعني واحد القطار كيقطع 450 كيلومتر في مدة ديال ساعة و23 دقيقة و20 سكوند. Question 1. Calculer sa vitesse moyenne en mètres par seconde moins 1 puis en kilomètres par heure. إذا مطلوب منا نحسبو السرعة بالمتر باغ سكوند. دونك كيسيون 1 بغينا نحسبو لا فيتاس، دونك غادي نكتبو on sait que ou bien on a. alors حنا شنو كنعرفو؟ بأن VM est égal D sur delta T. هادي أول حاجة كنكتبوها. دونك افيك حنا بغينا نحسبو لا فيتاس بالمتر باغ سكوند هي الاولى، عاد قال لك بالكيلومتر باغ اور. دونك افيك دي est égal 450 كيلومتر. الو باش نرجعو على المتر شنو كنديرو؟ كنضربو في 10 أس 3 يعني كضرب في 1000. ثم بالنسبة لدلتا تي عندنا هي 1 ساعة و 23 مينوت ثم 20 سكوند. الو المدة الزمنية هنا خصنا نرجعوها بالسكوند. دونك 1 ساعة باش نرجعوها للسكوند غنضربوها في 3600. دائما من الساعات للثواني كنضربو في 3600. دونك زائد بلوس 23 مينوت 23 دقيقة حتى هي خصنا نرجعوها للثواني غنضربوها في 60. ثم زائد هاد 20 سكوند حتى هي متنساهاش. دونك هادو كاملين إلا حسبتيهم غتلقاهم كيساويو 5000 سكوند، 5000 ثانية. إذا ضربت في 3600 باش حولت للثواني من الساعات للثواني، ضربت في 60 باش نحول من الدقائق للثواني، ثم زدت 20. ثم من بعد ابليكاسيون نيميريك تطبيق عددي. دونك غنلقاو في ام اتيغال غنعوضو دي بالقيمة ديالها يعني 450 في 10 أس 3 ثم غنقسمو على 5000. التطبيق عددي غتلقاه كتساوي 90 متر في السكوند موان 1. ثم من بعد طلبوا منا لا فيتاس بالكيلومتر باغ اور. دونك في ام اون كيلومتر باغ اور.
دونك في ام كيلومتر باغ اور شنو غادي نديرو؟ دونك في ام ايتيكال حنا شفنا بان من المتر باغ سكوند للكيلومتر باغ اور شنو كنديرو؟ كنضربو في 3.6. اذا غناخدو 90 غنضربوها في 3.6. الا ضربتيها في 3.6 غتلقى 324 كيلومتر باغ اور اولا في الساعه ونص ناقص واحد. هنا تقدر تقول بان السرعه كبيره بزاف، وهذا الشيء عادي لان حنا كنهضروا على تي جي في. اذا دائما متر باغ سكوند للكيلومتر باغ اور كضرب في 3.6. كون مثلا حسبنا بالكيلومتر باغ اور هي الاولى بغينا نحولها لمتر باغ سكوند، ديك الساعه كنا غنقسموا على 3.6. اذا هذا لا كيسيون 1. الوغ دوزيام كيسيون، le même train parcourt à la même vitesse une distance d'après est égale 630 km qui lie la durée du parcours. دابا قالوا لنا بان نفس الطران غيقطع بنفس السرعه مسافه 630 كيلومتر. اذا كيلو لا دوري دو باركور، لا دوري يعني المده الزمنيه. اذا مطلوب لنا نحسبوا دلتا تي. الوغ باش نحسبوا دلتا تي دونك اون سي كو دابا بغينا نستخرجوا دلتا تي. دونك دلتا تي اي تيغال دلتا تي كتساوي. الوغ هنا بالنسبه لدلتا تي لاحظوا معايا هنا قسمه ملي غنجيبوها عند في ام شنو غتولي ضرب، ثم هنا في ام ضرب ملي غنجيبوها هنا غترجع قسمه، يعني فحال غتبدل لهم الاماكن، يعني غتولي دلتا تي كتساوي دي على في ام. اللي باقي كيغلط في هاد التحويلات هادو او لا ما كيعرفش يحددها ممكن يرجع لداك المثلث اللي كنا شفنا في السنه الثالثه اعدادي. الوغ هنا بالنسبه لهاد المثلث هنا في الاعلى كاينه دي، ثم هنا في، ثم هنا تي. الوغ حنا هنا ما بين في و تي كاين الضرب وهذه كتعني قسمه. الوغ حنا كنقلبوا على تي، دونك غتغطي تي بليد ديالك شنو غيبان ليك؟ دي سور في، دي سور في يعني دي سور في. الوغ بالنسبه لدي راه عندنا لا ديستونس هي 630 كيلومتر، 630 كيلومتر. ثم بالنسبه للفي راه حسبناها في السؤال الاولاني، غتقول لي هنا في غناخذ واش 90 متر باغ سكوند ولا 324. بما انك خديتي الديستونس بالكيلومتر اذا في حتى هي خصها تكون بالكيلومتر، اذا 324 كيلومتر باغ اور. دونك غنحسبو دلتا تي est égal دونك 630 غتقسمها على 324. 630 مقسومة على 324 غتلقاها كتساوي 1.94 ساعة، 1.94 ساعة. إلا كتبتي حد هنا الجواب ديالك كتعتبر صحيح، ولكن إلا بغيتي تخلص منه هاد 0.94 كيفيكم ملي غيدير 1 ساعة و94 دقيقة، هذاك خطأ. هاد 1.94 شنو كتعني؟ كتعني 1 ساعة زائد 0.94 ساعة، 0.94 ساعة. باش نرجعو للدقائق من الفروض شنو خصنا نديرو؟ خصنا نضربو في 60، يعني هاديك 0 كتضربها في 60 باش ترجع للدقائق. الوغ إلا حسبتي غتلقى تقريبا 1 ساعة، 1 ساعة و56 دقيقة. الوغ انت غادي تلقى مثلا في 0.4 في 0.4 مينوت، هذيك 0.4 حتى هي شنو خصك ديرها؟ حتى هي خصك تعاود تضربها في 60، باش تضربها في 60 غتولي 24 سكوند. اذا حنا غنقتصروا على على الدقائق 1 ساعه و56 دقيقه. اذا كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هذا التمرين هذا وعرفتوا كيفاش وتذكرتوا فقط كيفاش انكم تستعملوا هذه العلاقه، لان هذا الشيء ديجا شفنا في السنه الثالثه اعدادي. دونك غادي نتوقفوا هنا باش ما نزيدوش نطولوا هذا الفيديو. الجزء الثاني غنخلي لكم الرابط ديالو في اسفل هذا الفيديو. الا عندكم اي سؤال ولا استفسار ما تنساوش تخليوه لي في التعليقات. كنتمنى لكم التوفيق، دمتم في امان الله وحفظه.